هذا الفيديو هذا غنهضروا اخوتي على ام سيسي وعلى سميرة وعلى حميدو. وما ننساوش معنا ندوزو معنا الاب الحنون، الاب الحنون اللي ولا كيتفكر وليداتو. يلاه بدا كيفيق من غيبوبه، ولكن فوقاش فاق؟ فاق كيفيق هو من غيبوبه ديال وليداتو غير ملي كطيح المشاهده، ملي كيبدا يموت ليه الحوت كيبدا يتفكر الوليدات مساكن، عاد كيبانوا ليه الوليدات وعاد كيحن قلبو، عاد كيولي عارف عنده 4 الوليدات. المهم خوتي خواتاتي خليكم معايا في هذا الفيديو، غنحطوا النقاط على الحروف ونهضروا على بزاف د الحوايج. ما تبخلوش عنا باللايكات والتعاليق ديالكم، الله يجعلها لكم في ميزان حسناتكم. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كدايرين مع الصحه؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم معنا في هذا الفيديو هذا. هذا الفيديو خوتي اللي غنهضروا على سميرة والفيديو والعنوان اللي دارت الصباح، وقالت هذا الشيء بزاف على الحقره، حقروني، وفعلا حقروا هاد الام. هاد الام هادي اللي كتكافح مع وليداتها وكتقاتل على وليداتها وخدامه على وليداتها ودايره محتوى اللي ما دايرينوش قنوات مليونيه، دايره محتوى ما شاء الله، كتقاتل على المحتوى، كتعطي واحد الصوره اللي هي زوينه، اللي كتشرف بالمراه المغربيه، كتشرف بالمراه المغربيه، كتصور هكا لابسه قفيطنات، دارها نقيه، دارها ماشي كنقولوا الدار كنشوفوها بعض المرات كتقول لكم المتابعين شوفوا الدار مرونه، زعما راه حيت موسخه كما كنعرفوا، لا لا، غير هكا ملي كتكون الواحد ملي كيكون واكل الطبله خصها تمسح، المخيدات خصهم يتقادوا، ماشي داك اللي كيبان لكم داكشي معلق وملاصق وخصو خصو الطراكس باش يتقلع، فهمتوا؟ يعني تبارك الله عليها، فعلا حقروها خوتي. كيفاش هاد الناس اللي ما هاد الام ما وصلتهم حتى شي عيب، ولادنا ما يبانوش دابا، عاد ولاو ملي وصلهم الصهد ولاو تيقولوا لا واخا يبانوا في اليوتيوب، واخا يبانوا في اليوتيوب ولكن ما يبانوش غير في تيك توك. وتيك توك سميرة شفتوها غير كتحط، كتخلص من تيك توك. تيك توك راه كديرها على حساب الاشهارات، غير على حساب الاشهارات صافي. اما تيك توك راه ما كتستافد منه حتى حاجه، ولا دارت اللايفات راه ما كتزيدش ولادها، ولا دارت اللايفات عاد ولات مؤخرا، ما شحال هادي راه ما كانتش مسوقه ليه، راه ما كانتش كدير لايفات نهائيا، غير مؤخرا اللي ولات على حسب الاشهارات وكتبارطاجي مع الناس وكدير اللايفات. اما راه شحال هادي ما كانت سميرة كدير لايفات، ولا دارت اللايفات راه ما كتبينش ولادها ولا كتحط ولادها قدامها ولا لا كتبينهمش. كيفاش لا ولادها غير تيك توك، غير تيك توك اللي ما خاصهاش تبينهم، والتصوير في اليوتيوب ماشي مشكل. لا راه هما كان همهم على اليوتيوب وعلى الخلاص. وكان هو الاب ملي خرج قال لك هاد العالم المتسخ، هاد العالم المتسخ اللي فيه ولادي خصهم يتحيدوا، وكان كيقصد اليوتيوب. بلا ما تبقاو تغطيو الشمس بالغربال وتقولوا لا ما كيقصدش اليوتيوب. وهاد الام فعلا تحقرات. هو ملي كطيح له المشاهده ماشي غير مره ماشي غير جوج، راه ماشي اول مره كيجبد ولادو، راه دائما دائما ملي كطيح ليه المشاهده عاد كيطيحوا له وليداتو في بالو. يعني ماشي خصو يبقى يهضر، خصو يطبق، خصو يجيب الوليدات، خصو ديك الساعه يجيب الوليدات عنده ويوريهم. المهم يجيب وليداتو لعندو، يجيب وليداتو لعندو، ماشي يخرج يبقى يهضر فيهم في المواقع. انت حلال عليك وهي حرام عليها، ايوا راه انت خدام بهم. هذوك العناوين اللي كنتي كدير شحال هادي راك خدام بهم، وشنو داكشي كيتحسب؟ المهم اخوتي اخواتاتي، كما خلاتها سميرة، سميرة دايره كرسي ديالها وجالسه في الكرسي وراجعه اللور وكتفرج ومخليه امرها الله سبحانه وتعالى، لحقاش فعلا مظلومه وربي غادي ينصرها وراه منصوره. كنشوفوها مع وليداتها تبارك الله، روتين في المستوى. ما لقاو دابا ما يقولوا عاوتاني، قال لك حكا ما حكا ما خصهاش تبقى تصور بولدها بالفلتر. هي اللي كانت كدير الفلتر ما خصهاش تصور ولدها. ودابا غير على هاد الفلتر وهادي، انا بعدا واحد خيتي ما بغيتش كاع نعطيها، والله ما غنهضرش عليها كاع، حيت داك التعليق داير ليها الفقصه. سميره دايره لها الفقصه، والله الا دايره لها الفقصه. دائما دائما كنحط شي صوره في المنتدى ديال سميره كتجي تكتب عليها، حيت ما تسرطاتش ليها. وا نقول لك سمعي، غنقول لك غير هاد الكلمة، راه الأب الحنون راه ملي شاف سميرة راه شفتو ردة الفعل ديالو كيفاش دار. يعني شاف سميرة تبدلات، وبقات ديك سميرة اللي كانت بويا عمر، ديك سميرة بحال اللي دايز على تراكتور، ديك سميرة سنانها مهدومين، ديك سميرة اللي حالتها حالة، لا سميرة تنقات ولا سخيرها باين عليها ورزقها باين عليها، ولادها منقيين وشاف وليداتو كي داتهم وهي كي لابسه، فهمتوا؟ يعني ما مسروطاش ليكم، لا غير كدير غير كتفعل بصحتها، خسرها رزقها، خسراتو على راسها، رزقها ما يهمش. الواحد ملي كيبان عليه رزقه ما يهمش. هي قناتها على قد الحال ومشاهدات عندها على وباين على خيرها على القنوات المليونيه، قناة المليونيه و لا ما نبقاو نهضروا والله العظيم، ما كنبغيوش نهضروا في شي حوايج ولكن كتبغيو توصلونا ليهم وصافي. المهم اخوتي غادي ندخلوا عند ام سيسي وشنو واقع ليها دابا. ماشي عيب وحشومه، ماشي عيب وحشومه اللي جايبه خوها عندها ومريض وداير العملية وعنده الدروج وما قادرش السيد يهبط باش تجيبو عندها لدارها باش تخرج تقول لنا ديك الجملة ديالها الشهيره، دائما حنا ملمومين والله يدومها لما والله يخلينا مجموعين وحنا فرحانين ودايرين، راكم عارفين داك الكلام ديالها. ايوا نزلوا عليها في التعاليق، نزلوا عليها واحد النزله في التعاليق ما تصوروش، قالوا ليها من انت كتقولي اللهم هاد الجمعية شحال زوينة، ما كشتتي الجمعية ديال خوك. وعرفتو ملي الانسان كيكون داير شي حاجة وكيأنبو الضمير ديالو كيرد حيت الضمير ديالو كيأنبو، ياك عارفين هاد القضية. يعني الواحد ملي ما تيكونش داير واحد الحاجة ما كيتسوقش، كيخليه بنادم يهضر ويقول اللي بغا، ولكن فعلا كتأكد بأن فعلا شتات لخوها الشمل وخارجه كتجاوب السيدة، ماشي دارت فيديو، جاوبتها في التعليق. جاوبتها في التعاليق اخوتي، جاوبتها في التعاليق، قالت الله ياخذ فيك الحق، هاد الشهر هادشي اللي عارفه، الله ياخذ فيك الحق. وراه قالت لك الحقيقة، كتخرجوا تمثلوا على الناس، انت خوك جايباه مريض وما قادرش ومسكين كيمشي يسواني على العملية وجايباه لعندك باش نصور باش نقول للمتابعين انا جبته باش ما يهجموش عليا المتابعين، حيت العملية الاولى كنا حاضرين ناظرين كنبات معاه مستغلينو. علاش؟ حيت ديك الساعات كانت دايرة اموال، دايرة العاقه. فينا هو هذاك مول الكاميرا مول القناة المليونيه؟ فينا هو؟ فينا هو؟ واش عقلت اخوتي فاش كان في العملية الاولى؟ واش شفتو حيد من جنبه؟ ما حيدش من جنب خو، ديما تيزومي على خو. راه شوفوا ولدو راه حط واحد اللقطات ديال ديك السيد كيبكي وشادو وتيقول لي اخويا، وكون تيبين زعما المتابع زعما هو اللي صارف على خو، راه ما صارف عليه حتى حاجة، ما صارف عليه حتى حاجة. انتم كتشوفوا خوه اللي كتقول لك ولا خلينا مجموعين، خلينا مجموعين، خوه خارج من العملية وما من الطبيب وما جاش عنده، جا عنده زارو بحالو بحال شي واحد براني، جا زارو ومشى. يعني ماشي خويا ونجي نوقف معاه وملي بغى يخرج نجي نهزو بالطوموبيله ديالي ونديه حتى لدارو ونقول للمرا طيبي الفطور وجدي. فين هي المراة؟ المراة لابسه قبيه دايرة بحال الزوفري، المراة هي كيطيبوا لها الفطور، راه بنت حميدو هي اللي كطيب لها الفطور وكتسنى باش تفطر، وبلا ما يطيب الفطور. ايوا هادشي اللي تنعرفو حنايا في العادات وفي التقاليد المغربية، ملي كتكون هكا شي خوك ولا شي اختك بالاخص هكا في رمضان توجدي فطور وتمشي وتدي. حنا شفنا اختهم واخا ماشي شي فطور، ولكن المهم دارت واحد المجهود، دارت واحد الخطوة، هزت فطورها، عارفاهم جايين من طبيب، اختهم طليقه الدكالي هزت فطورها ومشات عنده لدارو، ماشي جابتها ماشي جابته لدارها، لا مشات لدارو، دارو هو، ودات فطورها اللي قسم الله وداتو عنده للدار وفطروا. انت يا ام سيسي جايباه لعندك، جايبه السيد لعندك باش نقول لهم هانا شوفي يا امي الحاجة. راه حيت كيتجمعوا عندي، حيت هذه هي الفكرة اللي عاطيه باش تشرات لها ديك الدار، حيت أنا راه العائلة كيكونوا عندي والدار ما كتخواش. حيت فاش كانت في الدار البارطما اللي كانت مضيقة، كانت تقول لها كيجيو عندي الناس وما كيلقاوش فين يجلسوا. ملي خدات ليها دابا الدار، أي مناسبة وأي هذيك تقول لهم ها هما جاو عندي، في أي لمة، أي مجمع، أي حاجة كاينة خصهم تبينهم هما، هي راه هما عندها في الدار. زعما داك الشي اللي قلت لك راه هو اللي كاين، أنا ما كنكذبش عليك، ها أنتِ كتشوفي، أي لمة كيكونوا خوتي عندي، داك الشي علاش أنا بغيت الدار، داك الشي علاش شريت الدار وقلت لك يا أمي الحاجة خدي ليا الدار كبيرة، فهمتوا؟ يعني أما الآخر ملي ما لقى ما ياكل، ما لقى مرقى، ما لقى ليدام، ما لقى فاش يغمّاس، ما لقى العاقة، ما لقى والو، جزر ومشى بحالاته بحال شي براني. ها وحق عليه هو اللي يجي يدي خوه، هو اللي وقف مع خوه هو. ولكن في العملية الاولى حيت كان، لما نهضروا داكشي اللي كان داير وزيد الفيديوهات اللي كان كيضرب، وهذه راه حقيقة خوتي ماشي تنكذبوا. كان تصوير وكانوا لقطات شي حوايج اللي ما خصهمش يتصوروا كان يصورهم، خوه كيبكي بحال شي ولد صغير. وشوفوا هذيك راه حاله ضعف، وانسان فاش يكون عنده شي عملية ولا شي حاجة ضروري تيوقع ليه بحال هكاك، كيجيه خوف، كيخاف مسكين. أي واحد راه كيما بغا يكون النوع ديال الواحد، راه في داك الموقف كيكون واحد ضعيف وكيبكي وكيخاف. هو كيصور خوه راجل قدو قداش كيبكي، كيصورو كيقول ليه عري كرشك يشوفوها المتابعين. الأب اللي ما شفناهش حتى هو مع ولدو، جا زارو حتى هو بحال شي، غير داروا ليه ديك الزيارة بحال شي ضياف ومشاو، ما بقاوش عاودوا رجعوا عنده. ايوا راه في دابا شفتوا، دابا غير نتوما حكموا واش دابا ديك العملية الاولى بحال هاد العمليه الاولى ما كانوش حيدوا من حداه، نبتوا حداه، حيت ديك الساعة دايرة العاقه، كاينين المحسنين، كاينين اللي كيصيفطوا الفلوس، كاين السيد الفيديوهات اللي كيتصوروا وكيضرب عليهم الفلوس. وهذه راه حقيقة خوتي خواتاتي. هانتوما كتشوفوا قلت لكم راه ولده هز بعض اللقطات وحطهم في القناة عنده، حطهم عنده في القناة. يعني هاد الناس هادو اللي كتخرج هاد ام سيتي كتجاوب وكتقول للناس راه ياخذ فيكم الحق. دابا نتيا جايبه خوك من اجل التصوير، ايوا دي فطورك وسيري عندو صوري عنده في الدار. تجيبي السيد مسكين ما قادرش ينزل حتى في الدروج، نازل السيد عرفتو. انا والله العظيم الا قلبي بقى كيديرني سبحان الله، ملي كيكون شي واحد داير شي عملية وكنشوفو كينوض ولا عرفتي ما كنقدش نشوف فيه، كنحس بقلبي كيبقى والله العظيم هادي ما عرفتش اخوتي وخواتاتي في هاد القاعدة. كنشوف شي مرا والده بالفتيح ولا شي واحد دار عملية وكيتمشى ولا دي، ما كنقدش نشوف فيه، والله ما كنقد نشوف فيه. سبحان الله كيجيني واحد الاحساس غريب، قلبي ما فهمتش انا والله خوتي ما فهمت. وهي جايبه خوها عندها للدار، والسيد مسكين ما قادرش ينزل في الدروج، وخلي الدار يمشي لدارو بعدا، هو اللي ما عندوش الدروج عنده عسفليه وطيبي اللي قسم الله حتى نتيا وديه وصوري في دارك وقولي لهم ها انا كنطيب فطوري، وسيري عاوتاني للدار ها انا جبت عند خويا الفطور حيت خويا مريض داير عملية. المهم ديري لا الله يخليها لما كتبردوا على قلبكم بهذه الكلمة. والله الا ما الحقيقة راه باينة، الحقيقة باينة، وبالاخص دابا هاد المرة اللي هو عنده قناة وولده اللي كيصور وولده اللي فينا هو مول القناة المليونيه، فينا هو اللي البارح طالق علينا السلوقيه ولادي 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 عا بالفم، ولادي انا غير بالفم، ما باش نطبق ونمشي نشوف ولادي وندير معاهم شي لا. وراه كل اخوتي سميرة كتبت هذاك العنوان ماشي ولكن المتابعين هنايا قلت واش دايرين لها في التعاليق، واش دايرين لها في التعاليق. قلت لكم كون ما كانتش ام سيسي كيأنبها الضمير ديالها ما غتجاوبش الناس في التعاليق، ما غتجاوبهمش، غتكون عارفه راسها ما دايرة والو، كما كيقول الواحد ما ديرش ما تخافش، ولكن هي عارفه راسها دايرة كيديروا لها الناس على ديك النقطة ديال الضعف، كتخرج هي كدير معاهم في التعاليق، كتجاوب معاهم في التعاليق. عرفتوا التعاليق اشنو دايرين ليها؟ حشومه عليك، علاش جبتي خوك، انت اللي شتتي خوك على ولادو، انت اللي كتقولي هاد اللمة وهاد الجمعية زوينة شتتي اللمة ديال خوك. المهم ما نقولش لكم اخوتي شنو دايرين لها في التعاليق. الله يصاوب وصافي، وحق الله العظيم. ولكن راه كتشوف شي حوايج راه كيضرك خاطرك، كتبغي تهضر. الانسان كيبغي يهضر على هذاك الاخ. كان شحال هادي العملية الاولى كان كيصور وكان كيستغل وبيتين وصدروا مرتو، ومرتو ما كانتش معاه وغير هما كان عاجبهم الحال. ودابا هاد السيد اللي دار القناة ديالو كيصور وكيحط ولده في القناة ديالو، ما جا عنده لا اب لا الاخ، جاو داروا واحد الزيارة ومشاو، ما جاو عنده فاش خرج، ما سولوا عليه، ما.